ناس كتير سالتني عن تمرينة المصارعة بتاعتي، فقررت النهارده اصور لكم تمرينة مصارعة كاملة واوريكم كابتن ازاي بيمرنا، وازاي كمان انا بحاول اركز في التمرين عشان اقدر ان انا اوصل لمستوى بروفيشنال واقدر انافس في بطولة مصارعة. فيا رب تتبسطوا بالفيديو. الجنب التاني وحش. النبي قال لك اعمل التقنيه دي كويسه. وجايب من كولومبيا كولومبيا وانت ابطال اولمبياد. خش مره يمين ومره شمال، مره يمين ومره شمال، مره يمين انزل تحت، لا انزل تحت. ها لمسه بس، مش كنسه لمسه. ها مالك ايه؟ مالك ايه؟ مش عارف. مره واحده كده يصعد فوق. روح بايدك بقى. عم شغال بقى، عم جنب. ده موجود. هوب ابني. هتلاقي نفسك زفت. طيب اشتغل. عشان تبقى تريح. بص بص تعالى، لما بقول حاجه انا عارف انا بقول ليه. قلت لك اسبوع واحد نفس يفصل. بص ريحت شويه الضغط. لا اهو بتتحرك برجلك. زق رجلك، مش رجلك عادي. زق. مش عايز تقفل ايدك، ما تقفلش ايدك. عمال في التحام على طول اهو. اشتغل. بص انا قافل تحت باطن. خش. بص. اسف تحت باطن وزق جامد. لا زق على طول. حلو كده. كمل زق ورا بعض. بص بقى، امسك عادي. بص هنا اهو بسرعه. معايا؟ بص هنا اهو. بص على طول. لا مش كده. بص لا، دي لما تيجي هنا مش هيعمل حاجه. اشتغل عادي. بص هنا اهو. بص محمد، انت باصص الشبع اللي بنعمل ايه؟ ما دي مش بتاعتك. تاني. بص انا بسحب ازاي؟ هنا
شوطه بص انا فين بسرعه لا ارفع ارفع انا لازم تقلش بص تعمل كده ها دي اهو دي ثابته مش بعمل كده لا اهي بص على معايا تاني ها مش عارف تعمل تسيب بسيب راسي. شد شد وروح الرجل اهو بص تاني بص نقلة الرجل بص بسرعة هنا بص على طول على طول اهو بس زي ما انا اضرب بوسطة اضرب بوسطة اضرب بوسطة اضرب اهو بقى ها امشي على الوقت ها اضرب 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 ها بص بقى بص ايه ورا بطل ما احطش ده كده ما نكسرش ها خش على ها لف لف بقى كده لف من ظهرك امسك اقعد على ركبتك دماغك دي بالراحه شد عليه بس كده تمام اهي زي ما هي بص بسرعه بص كده تاني دي اهي انا شغال بص الف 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 عليها بص دخل ده فين بسرعه بص على رجلي انا شغال اهي رجلي ما طلعتش بره هنا لا رجلي هنا بسرعه جوه رجلي اهو الاثنين هنسيب شد ها ها يلا شد ها هوب اسمع كلامي اه وانت واقف مش فاهم حاجه مش مركز عايز تقف تشوف اقف لا اقف اقف بس ايه عشان يبان نفسك ايه هاي يا علي كمل يا علي روح يا علي روح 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 يا علي روح على الوسط تعالى على طول ها يلا فوق فوق ايوه الثانيه لا انا دخلت بيت هنا ده سامع صوتي. بص انا دخلت وانا ماسك هنا ماشي انقل دي ورا تاني ها بص انا هنا اهو دي ماشي دي شوف ورا روح على دي ماشي وده الاول صح؟ لو فيها جوه هكمل الحركه الاول اطلع الاول بعد كده افكر في البرمج اطلع الاول من الحركه يعني لو دخلت وقعت فيها ايوه ها امسك ها وانا دي هنا اهو ماشي اوصل دي روح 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 ايه لورا ايه لورا بسرعه بسرعه ورا بسرعه ها تاني ها روح على واحد روح في جول ايه اللي ورا على طول لا قلت ايه على طول وانا تحت على طول ورا على طول ورا بسرعه ها ايه اللي بسرعه ها روح زق خلاص ماشي ها خش بسرعه ايه
ها ها ايه زق خلاص. استريتش عادي وقت شغال فورا. ها اطلع يا علي ستوب. بص يا علي ستوب ستوب ستوب. تعالى بص انا سقطت وده فوق. اعمل بيه ايه اللي فوق ده؟ بص انا بزنقه فوق كده. لازم ده هنا يا علي، لازم ده ينزل تحت ما يفضلش فوق كده. انا كده بص مش هعلق نفسي تاني. عدي تاني وده فوق كده. عدي يمكن بقى ده بس كده نزول. روح خلاص. ده فوق بص زنق نفسك. لا انزل دي انزل دي. ها بسرعه بسرعه يا عدي. عديت استنى بس. عديت عدي عليك. ها ما تقفش. روح ما تثبتش. قرب. ها ستوب. بص يا يوسف انا اتزنقت. ها انا اتزنقت. هو زنقني خلاص. ده انا اتزنقت خلاص. اقفل خش. ايه يعني خش فيها. خش هو زنق. ها شد على طول. لا ما تعملش كده وتفضل ماسك. اسيبه ولو كان اروح عليه. بص انا معايا هنا اهي. معايا هنا واحده هنا اهو. انقل نفسي واخش في دي. واحده. معايا تاني. هو جاي يا علي. روح يا علي. روح بسرعه. مسك ما تفضلش لا بس. ما انا همسك افضل تحت. عشان المفروض لو مسكت انا هفضل تحت. امال ايه؟ بس لازم تروح تاني ولا دي خلاص كفايه؟ ارمي 4 غلط. والله؟ محتاجين ناخد جدول. وهو رايح عمال يزق عليا تاني. مش على تاني. روح يا علي. زق ارمي. سيب نفسك بقى خلاص. ماشي. كمل يا علي. فوق وهو ماسك ده ان هو بص بسرعه تاني. ماسك معايا هنا اهو وانا شغال. بص هو ماسك اهو. اخد ده امسك عليه. بص اخد ده معايا هنا اهو. بص بقت فين على طول. تاني هو ماسك اهو. بص ده بص خدت هنا اهو. بص بقت فين بسرعه. بص روح. صح ولا 8؟ مفيش حاجه 8. مفيش حاجه اسمها 8. 4 بيجمع عليها ولا 4. لا مفيش حاجه اسمها حركه 8. حركه باثنين 4 وفي 5 وفي 9. ما فيش حاجه. خلاص الماتش؟ كتف يخلص الماتش حتى لو في اول لحظه. عارف انت لو خسران 8-0 وحطيته كتف مش هيخلص فيه. فاهم؟ يعني كتفه الاثنين كتفه على بعض. ده مسك فين؟ بص رحت بقت فين؟ روح ماشي؟
اتحرك روح. روح انزل. خش جوه بسرعه. اتفرج على كده. لا على طول يا علي، ارجع تاني. بص اهو. ها هو ماسك جامد اهو، ماسك جامد. بص انا خدت هنا اهو. بص طلعت ده فين؟ ها امسك. بص بسرعه معايا فين؟ بسرعه. ده بقى فين؟ بص بقى. ماشي معايا هنا اهو. تاني اهو. بص الدليل. بص خدت ده بص هنا اهو. بص بسرعه. على طول روح. روح على طول يا حبيبي. امسك روح قريبه. روح. يلا كويس. ماشي؟ يا علي كمل يا علي. يا علي بقى. ايه يا علي؟ علي ستوب. لف على كتفه لفه كامله ولا سالب. لا انا عايزك بص على رجله وايدك قدامك عشان تحمي رجلك، عشان ما يجيبش رجلك. خش قدام الخير وريني. عاوز تمرين النهارده. وطي ايدك قدامك. امسك. ارمي على جنب. بص بقى ستوب. بص يا محمد. انا سقطت ورحت اهو. دماغي هنا اهو. ماشي؟ ما ترميش ناحيه دماغي، لا ارمي عكس دماغي. كده عشان اشوف ناحيه جسمي. انا هنا اهو. او زائد كده. بص مقطوعه. لو زقت كده انما انا لو زائد كده هتروح على الفاضي. ماشي؟ وطي. انا كمان اوطي تحت ايدي. خلاص؟ عشان ابقى ايه؟ شايف وبيعمل ايه؟ ما تضحكش عليا. انما مش هو موطي تقول انت واقف له قاعد. لا وطي معاه. عشان ما فيش رجل بسهوله.